السلام عليكم. النهارده هنتكلم على ازاي نقدر نضيف اكستنشن جديد او ادز داخل برنامج الانكي، وهو اكستنشن الاوسم تي تي اس اللي هو الخاص بتحميل الفويس اوفر او نطق الكلمات داخل برنامج الانكي. تمام. اول حاجه هنروح لتولز وهنختار ادز 1. تمام. هيظهر لي هنا بيظهر هنا مجموعه الاكستنشنز او الادز اللي موجوده عندي في البرنامج. انا هنا عندي الاوصل بشكل مسبقا انا محملاه، لكن النهارده هقول لكم طريقه لو انتم مش عندكم الاكستنشن ده ازاي تقدروا تضيفوه، او ازاي تقدروا تضيفوا اي اكستنشن اصلا. هنضغط على اول ايكونز هنا جيت ادز 1. هيظهر هنا بيقول لك دخل لي كود. طب انا اجيب الكود ده منين؟ ممكن تدور هنا من البراوزر ادز 1. ممكن لو ضغطنا عليها مثلا هنا هيظهر لي هيظهر ادز كتير. تمام. هنا هنضغط على F3 هنكتب اوسم تي تي اس. انا ان شاء الله هسيب لكم اللينك المباشر بتاعها. نضغط عليها هنا هيظهر لي هنا. هنفضل هنمشي للاخر، ننزل كده لتحت. هيظهر عندنا هنا عند الداونلود كود. الكود ده هنعمل له كنترول سي وهننسخه. بعد كده هنروح ونضيفه هنا وهنقول له اوكي. مجرد ما هضغط اوكي هيحمل لي الاكستنشن بتاعي. تمام. انا هنا مش هضغط اوكي عشان هو اصلا موجود عندي. تمام. بس هي دي يعني ببساطه اسهل طريقه. تمام. بعد كده طبعا ان تقفلوا البرنامج الانكي وبعد كده ترجعوا تشغلوه مره ثانيه بعد ما تحملوا اي حاجه عليه. يعني احنا النهارده مثلا محملين اكستنشن جديد، فبنقفل البرنامج ونرجع نفتحه تاني عشان الاكستنشن ده يشتغل، عشان لو ما ظهرش معاكم من اول مره ما تقولوش اللي فيه مشكله في التحميل. لا، اقفلوا البرنامج وارجعوا شغلوه تاني وان شاء الله يشتغل معاكم. لو رحنا بقى للصفحه الاساسيه بتاعتنا، مثلا هنختار مثلا دي ورحنا للبراوزر مثلا. فاكرين لما كنا في الحلقه بتاعت لو ما كنا بنضيف الصوت او حاجه، كنت بقول لكم ان انا عندي هنا قائمه بتاعت اوسم تي تي اس وهنا الايكونز بتاعها. نفس الفكره ده هو هنا بدا يتضاف عليا، يتضاف هنا في القائمه بتاعت الانكي وهنا اتضاف كايكون زياده. تمام. بعد كده نقدر نستخدمها بكل بساطه وسهوله. تمام. ممكن نجرب مثلا هنا كل الكلمات فيها صوت. تمام. ممكن نجرب مثلا هنا نعمل نختار الكلمة ونختار اللغة. يعني الكلمة دي بالانجليزي فهنختار الانجليزي مثلا. طبعا هنا اللي بينطبق على الانجليزي بينطبق على اي لغة. انا مثلا هختار انجليزي، وهنا على فكرة في انجليزي اللي هو الاسترالي والبريتش والامريكان، فاحنا نختار اللي احنا عاوزينه. هعمل هنا ريكورد. تمام. ضاف لي الصوت هنا. لو عملنا بريفيو هنا اول كلمة ده اللي هو الجزء الفرونت. تمام. ضاف هنا الايكون القديمه كان عندي هنا دي اصلا، دلوقتي ضاف لي واحده تانية. تمام. ان شاء الله تجربوا الاكستنشن ده او الادز وتستفيدوا منه. ولو في حد عنده مشكله في التحميل ممكن تكتبوه في التعليقات. ان شاء الله هكتب لكم الكود تحت، وكمان اللينك المباشر بتاع تحميل الاكستنشن ده. اتمنى الحلقه تكون النهارده مفيده بالنسبه لكم. نشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده. مع السلامه.